Rebonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 3. Rédiger une lettre pour demander une autorisation. On va commencer. Je devine à partir de l'image. La position du photographe. هنا خصني نخمن الموقع ديال المصور. فين كاين هاد المصور هذا من تياخذ لنا هاد الصوره، واش من الاعلى ولا من الجانب ولا من الاسفل؟ المهم هنا خصنا نخمنوا يعني الموقع ديال المصور. ليليمون سنترال دو لا فوتو، يعني العنصر المركزي في الصوره. l'énergie renouvelable dont il est question، يعني الطاقه المتجدده واش هي موضع تساؤل. أخمن في هذه الصورة هذه اللي هي ديال لو بلو غران سنترال سولير دو موند أوارزازات، الطاقة المتجددة واش هي موضع التساؤل. لو بيي أو لا فوتو a été prise، البلد الذي التقطت فيه الصورة. لا فيل أو لا فوتو a été prise، كذلك المدينة التي التقطت فيها الصورة. فهنا تخمينات على هذه الصورة اللي عندنا في لاباج 20 اللي العنوان ديالها لا بلو غروند سنترال سولير دو موند أوارزازات. فهاد التخمينات خصنا نحدو موقع المصور، كذلك العنصر المركزي اللي كاين في هاد الصورة شنو هو، الطاقة المتجددة واش كانت هي موضع التساؤل في هاد الصورة، كذلك البلد الذي تخذت منه هاد الصورة والمدينة كذلك. الإجابة مكتوبة je devine à partir de l'image. La position de photographe elle est placée en haut، يعني راه متواجد هذا المصور اللي تياخذ الصورة متواجد بالأعلى. au dessus ربما يكون في واحد طائرة هكا dans une avion de la centrale. إذا بالنسبة la position du photographe elle est placée en haut au-dessus de la centrale. l'élément central de la photo des plaques solaires، يعني عندنا هنايا لي بلاك سولير اللي كاينين متواجدين في لا فوتو، ou bien نقولوا miroir solaire ou bien des panneaux solaires. فهادو كلهم مسميات. les éléments centrales dans la photo des plaques solaires ou bien miroir solaire، ولا كذلك ممكن أننا نسميهم les panneaux solaires. l'énergie renouvelable dont il est question، يعني شنو هو الموضوع اللي عليه تيتحدث هذا اللي هو عليه التساؤل، اللي مطروح عليه التساؤل هو l'énergie solaire، يعني الطاقة الشمسية l'énergie solaire. le pays où la photo était prise، يعني الدولة كذلك اللي منها تخذت هاد لا فوتو هادي، لو ماروك exactement نورزازات. la ville où la photo a été prise exactement مدينة ديال ورزازات. la ville où la photo a été prise كيف ما قلنا ورزازات، تخذت من مدينة ورزازات. de je coche vrai ou faux et je justifie par un message du texte. فمطلوب منا هنايا في هذا الجدول هذا اننا نقول صحيح ام خطا ونعطيو واحد التعليل علاش قلنا هذا الجواب هذا. اذا غنشوفوا لا بروميير بروبوزيسيون، الاقتراح الاول اللي عندنا لو تكست اكستري دان جورنال. واش هذا النص هذا ماخوذ من جورنال؟ غادي نحاول نقرا معكم جميع الاقتراحات اللي عندنا ونشرحوه من بعد نمروا للاجابه على هاد لي جوستيفيكاسيون اللي عندنا. بالنسبه il s'agit d'un article sur la protection de l'environnement، واش هذا مقال عن حمايه البيئه. اعطي التعليل. Le projet dont il est question concerne l'énergie renouvelable، يعني المشروع المعني اللي تنتكلموا عليه هنايا واش يتعلق بالطاقه المتجدده. اذا كان الاجابه ديالك بنعم عطينا لا جوستيفيكاسيون، اذا كان بنو عطينا كذلك لا جوستيفيكاسيون من النص. Le projet sera réalisé en 2 phases، المشروع غادي يتم عبر مرحلتين. عطينا لا جوستيفيكاسيون واش صحيح ام خطا. غادي نمروا Le projet a pour objectif de lutter contre la désertification، يعني البروجي اللي عندنا ولا المشروع اللي عندنا واش بهدف مكافحة التصحر. كذلك مطلوب منا لا جوستيفيكاسيون ونعطيو التعليل.
آخر اقتراح آخر proposition مازال عندنا وهي les travaux du projet prendront fin en 2030 يعني أن هذا المشروع سينتهي العمل فيه في عام 2030 أعطينا لا جيستيفيكاسيون المطلوب هنايا نعطيو التعليل إذا نمر إلى الإجابة مكتوبة غادي نشوفوا la première proposition le texte est un extrait d'un journal la justification التعليل extrait d'un site internet فما هو شيء يعني مأخوذ من واحد الجورنال ولكن مأخوذ من واحد الموقع ديال الانترنت علاش عندنا سورس في لاباج 20 اذا هذاك الموقع راه فيه هذيك السيت يعني كونتين لو سيت دو اون ا تيري لو تكست فهذا هو لا جوستيفيكاسيون غادي نمروا la deuxième proposition il s'agit d'un article sur la protection de l'environnement. La justification, c'est le projet permettra de réduire l'émission des gaz à effet de serre. إذا فبالنسبة للبروبوزيسيون نيميرو 1 فهي فو علاش لأنها ماشي جورنال فراه خديناها من سيت انترنت أما بالنسبة لا دوزيام بروبوزيسيون كانت لا جوستيفيكاسيون بأن لو بروجي بيرميترا دو ريدوير ليميسيون دي غاز ا افي دو سير يعني سيقلل المشروع من انبعاثات غازات الاحتباس الحراري يعني هذا هو الموضوع إذا فغي غادي نمروا لا تروازيام proposition. Le projet dont il est question concerne l'énergie renouvelable. واش صحيح أم خطأ؟ فهنا عندنا نعم صحيح علاش la justification كالتالي la génération d'électricité avec des installations solaires à concentration est aujourd'hui considérée comme une solution d'avenir pour produire l'électricité renouvelable. ماذا تعني هذه الجملة المطولة؟ اللي هي مأخوذة أصلا من النص اللي كاين في لاباج 20 أنه يعتبر توليد الكهرباء باستخدام التركيبات الشمسية المركزة اليوم حلا للمستقبل للإنتاج الكهرباء المتجددة. فنعم صحيح هذه لا بروبوزيسيون نيميرو 3. ماذا تعني هذه الجملة؟ تعني أنه يعتبر توليد الكهرباء باستخدام التركيبات الشمسية المركزة اليوم حلا للمستقبل لإنتاج الكهرباء المتجددة. إذن فراه صحيح. إذن لا بروبوزيسيون نيميرو 3 راها فغي. Amour, le projet a été réalisé à l'est du Maroc. خطأ. La justification التالي كتالي le projet a été réalisé au sud-est du Maroc. إذا تم تنفيذ المشروع في جنوب غرب المغرب. Le plan solaire a été lancé à Ouarzazate au sud-est du Maroc. يعني تم إطلاق مخطط الطاقة الشمسية في ورزازات جنوب غرب المغرب. Le projet sera réalisé en 2 phases. يعني أن هذا المشروع غيتم على مرحلتين. La justification خطأ. لماذا؟ La justification le complexe solaire Nour sera développé en plusieurs phases. يعني سيتم تطوير مجمع نور للطاقة الشمسية على عدة مراحل وليس على مرحلتين. إذن هنا proposition كانت خاطئة. Le projet a pour objectif de lutter contre la désertification. نشوفوا la justification. فالجواب خطأ. لماذا؟ كان التعليل كتالي produire une électricité à base de l'énergie solaire يعني إنتاج الكهرباء من الطاقة الشمسية ماشي على حساب التصحر. إذا باقي عندنا آخر proposition ألا وهي les travaux du projet prendront fin en 2030. صحيح نعم صحيح vrai. Justification minimum d'ici 2020 d'ici 2020 يعني هذا اقتراح اللي هو صحيح. Page 22. Je m'entraîne. 1. Je relève dans le texte 2 avantages d'énergie solaire. فمطلوب لنا استخراج من النص 2 avantages يعني جوج الإيجابيات ديال l'énergie solaire ديال الطاقة الشمسية. إذا غادي نحاولوا أننا نشرحوا الأسئلة لأن الشرح ديال الأسئلة نصف الجواب فنفهموا بعد الأسئلة شنو تتقول من بعد نمروا للإجابة مكتوبة. ثانيا je relève dans le texte نستخرج كذلك من النص l'organisation marocaine responsable du projet.
ثانيا je relève dans le texte à l'organisation marocaine responsable du projet يعني خصني نستخرج من النص المنظمة المغربية المسؤولة عن المشروع. أعيد، مطلوب مني أنا نستخرج المنظمة المغربية المسؤولة عن المشروع. أمر إلى ب l'organisation étrangère qui a participé au projet. كذلك مطلوب مني أنني نستخرج من النص المنظمة الأجنبية التي شاركت في المشروع. ثالثا je cite les objectifs du projet. كذلك أقتبس أهداف المشروع. وآخر شيء عندنا 4. J'explique à ma façon comment le projet Nour va contribuer au développement au Maroc. يعني أشرح بطريقتي الخاصة كيف سيساهم مشروع نور في التنمية في المغرب. آخر سؤال أعيد. J'explique à ma façon أشرح بطريقتي الخاصة comment le projet نور كيفاش هذا المشروع ديال نور va contribuer au développement au Maroc. كيف سيساهم مشروع نور في التنمية في المغرب. Dans la correction مكتوبة Je relève dans le texte deux avantages de l'énergie solaire. كيف ما سبقت شرحت لكم أننا مطلوب منا نستخرجوا جوج ديال الإيجابيات ديال الإنرجي سولير. أول شيء عندنا لونسوليلمون وهو الإشراق. بالنسبة ب لي زون ديزرتيك يعني المناطق الصحراوية تتفيدنا فيها كذلك هاد l'énergie solaire. Amor. 2. Je relève dans le texte l'organisation marocaine responsable du projet. شكون هي المنظمة المغربية اللي متكلفة بهذا البروجي هذا؟ MAZEN MAZEN l'agence marocaine de l'énergie solaire. بالنسبة l'organisation étrangère qui a participé au projet وهي المنظمة AFD agence A تتسينيفي لينا هي agence F française D de développement. إذن عندنا ثالثا je cite les objectifs du projet. أننا خصنا ننزلوا الأهداف ديال هذا المشروع هذا. Réduire la dépense énergétique des royaumes. Réduire l'impact négatif des importations d'énergie fossile sur le budget de l'État. إذن كانوا هادو هما les objectifs ديال هذا البروجي. أعيد réduire la dépense énergétique du royaume. كذلك عندنا réduire l'impact négatif des importations de l'énergie fossile sur le budget de l'État. 4. J'explique à ma façon comment le projet Nour va contribuer au développement durable au Maroc. فالإجابة كانت على هذا الشكل هذا. Le projet Nour s'engage à créer des ressources naturelles, à respecter l'environnement. Tous ces engagements visent à instaurer un développement durable dans le royaume. كيف ذلك؟ الشرح ديال هذه البارتي هذه وهو كالتالي. يلتزم مشروع نور بإدارة الموارد الطبيعية مع احترام البيئة وتهدف جميع التزاماته إلى تحقيق التنمية المستدامة في المملكة. إلى تحقيق التنمية المستدامة وهي الديفلوبمون دورابل dans le royaume في المملكة. Activité langue 1. Utiliser le lexique et les formules de la correspondance conventionnelle. فمطلوب منا أننا نستخدم معجم وصيغ المراسلات التقليدية. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. Je lis le texte suivant. مطلوب مني أنا نقرأ هذا النص هذا. Voici quelques conseils pratiques pour rédiger une lettre conventionnelle. يعني عندنا هنا واحد النصائح تطبيقية من أجل يعني نصايبوا ولا نتمكنوا من العمل على واحد الرسالة اللي هي تكون conventionnelle. Vous pensez rédiger une lettre conventionnelle nommée également administrative ou formelle. يعني إما تنسميوها conventionnelle ولا تنقولوا بصيغة أخرى administrative ou bien formelle. نفس الشيء إما conventionnelle ou bien administrative ou bien formelle. Du genre النوع ديالها تيكون إما demande de renseignement ou bien demande d'inscription, lettre de motivation, demande d'emploi, réclamation, demande d'autorisation, lettre de remerciement, invitation ou n'importe quel courrier administratif. فهادو هما الأنواع اللي تيكونوا ديال لي lettres conventionnelles. إما تتكون عندنا هادو هما الأنواع ديالو إما تكون عندنا demande de renseignement يعني طلب
ديال التسجيل في شي مؤسسه ولا دوموند دانسكريبسيون ولا كذلك الترشيح ولا التسجيل lettre de motivation demande d'emploi réclamation demande d'autorisation lettre de remerciement invitation et n'importe quel courrier administratif ولا كيف ما كان هذاك الكورييل ولا هذاك الرساله اللي غادي يرسلوها تكون اداريه. لو ريسبي دو سارتان ريغل اي اوبليغاتوار يعني احترام بعض النقاط راهم اجباريين نوتامون اون ماتيير دو فورمول دو بوليتيس وبالاحرى ضروريين في هاد لا ماتيير في هاد المادات ديال فورمول دو بوليتيس يعني العباره ديال الاحترام والتقدير في هاد النوع من هاد الرسائل هادو. اذا عندنا هنا فيريفي لورتوغراف دو نون دو فوتر ديستيناتير يعني تتاكد من كتابه الاسم ديال لو ديستيناتير قبل ما تنزلو. اجوتي اون فورمول دابيل تكتب العبارات ديال لابيل مدام او بيان مسيو تنكتبو اما الا كانت سيده تنكتبو مدام الا كان سيد ولا تنكتبو مسيو. Si vous connaissez l'identité du destinataire de votre lettre, pensez à charger la formule d'appel en conséquence مدام مسيو. في حالة ما عرفتيش انت هذاك واش سيد او سيده فممكن تكتب هذه العباره مدام ودير فيرغول وتكتب مسيو. Et madame, monsieur est la formulation la plus simple et la plus efficace lorsque vous ne savez pas à qui vous écrivez précisément. يعني تنكتبوا مدام مسيو في حالة ما اننا ما عرفناش لمن غادي نوجهوا هذا ما عرفناش هذاك المدير واش كاين في هذيك الاداره مدير او لا مديره فتنكتبوا مدام ومسيو. بهالعباره هذه تدل اننا ما عارفينش واش هذاك الشخص اللي في هذيك الاداره واش سيد او سيده. اذا تنكتبوا مدام مسيو بزوج بهم تنزلوهم. ايفيتي شير مسيو فهنايا تطلبوا منا اننا نحيدوا هذه العباره ديال شير مسيو سي با لا بان ان نكتبوها ou bien chère madame. Ces formulations peuvent sembler trop familières يعني هذه العبارات ديال شير مسيو و شير مدام يعني تيكونوا قرابين لهاد الرسائل اللي تيكونوا فاميليال ou bien commercial ولا تكون كذلك اللي هي تجاريه. utiliser uniquement si vous connaissez bien la personne يعني وتنستعملوهم ممكن ان في حاله وحده نستعملوهم في حاله ما اننا تنكونوا عندنا معرفه اللي هي وطيده بهذاك السيد او لديك السيده. utiliser uniquement في حاله وحده si vous connaissez bien تتعرفيه معرفه حقه يعني هذاك الشخص تتعرفيه معرفه حقه وتكون راسل له هذيك الرساله ممكن انك تدخل شير مسيو ou bien chère madame الا في هذه الحاله انك تكون تتعرفوا سينو تنتفاداو هذه العبارات ديال شير مسيو شير مدام. ajouter une formule de politesse finale au genre يعني نزيد واحد العباره ديال الاحترام والتقدير على هذا المنوال بنوع ديال veuillez agréer madame mes salutations distinguées يعني ممكن اقدم لك سيدتي احتراماتي و ايفيتي كورديالمون يعني قال لك هنايا نحاولوا اننا نتفاداو كورديالمون سي با لا بان ان نكتبوها اي بيان كورديالمون. هاد العباره ديال كورديالمون اي بيان كورديالمون فحاولوا انكم ما تكتبوهمش. كذلك هاد العباره ديال شير مسيو شير مدام فتقولنا اننا كذلك نحاولوا ما نكتبوهمش الا في حاله ما كان هذاك اللي غادي يرسلوا له الرساله عندنا به علاقه وطيده. اما بالنسبه للعبارات ديال اننا ديك لا فورمول دو بوليتيس فما نكتبوش كورديالمون وكذلك بيان كورديالمون. فهادو هما جميع لو فورمول ديال هاد لا لتر اللي تكون اون لتر كونفونسيونيل. فخصكم تتبعوا هاد النصائح هاد لي كونساي براتيك تطبيقيه اللي خصنا نطبقوهم فاش في واحد لا لتر conventionnel. Je complète le tableau ci-dessous à partir du texte. فمطلوب منا أننا نملؤوا هذا الاستمرار ولا هذا الجدول هذا انطلاقا من النص. مطلوب أننا نحدوا النوع ديال هاد لا لتر جون دو لتر كونفونسيونيل سيتي يعني نحدوا النوع ديال هاد لا لتر اللي مكتوب هنا واش يعني غتكون إما une demande de renseignement, demande d'inscription, lettre de motivation, demande d'emploi, réclamation, demande d'autorisation, lettre de remerciement, invitation ou n'importe quel courrier administratif. فهنا
لو جونغ النوع ديال هاد الرساله اللي رسلناها، يعني غتكون وحده من هادو اللي سبق لي وذكرتهم. فورمول دابيل يعني العباره ديال اللي تنبداو بها هذيك الرساله ديالنا. كذلك عندنا فورمول دو بوليتيس. اذا عندنا جوج ديال انواع ديال الرسائل اللي ممكن اننا نطلقوا لهم هنا، اما رساله اللي تكون كونفونسيونيل ولا تكون هي اداريه كما قلت لكم تكون كونفونسيونيل، اما تنقولوا اون لتر administrative ou bien formelle ou bien conventionnelle، نفس المعنى. هادو مرادفات ديال بعض. ولا تنقدروا نكتبوها ديال الرساله تكون اميكال، تتكون هي بيرسونيل، رساله اللي هي بيرسونيل ما تتكونش كونفونسيونيل، اذا تتكون رساله اللي هي خاصه. غادي نشوف معكم 3 الجداول باش نبداو هاد الجدول ديالنا. غادي نشوفوا هنايا فوكابيلير امبلويي دون يعني واحد لا لتر اللي تكون كونفونسيونيل. بالنسبه للفورميل دابيل شنو ممكن اننا نعملو؟ اما تنزلوا مسيو ولا او بيان مدام ولا مدام مسيو في حاله ما عرفناش ان هذاك السيد ولا هذاك المرسل اليه ما عرفناش يعني الطبيعه ديالو واش سيد او سيده، تنكتبوا مدام مسيو او بيان مسيو لو ديريكتور ou bien madame la directrice. فهادو هما الاحتمالات اللي تنزلوا في لا لتر ديالنا. غادي نشوفوا فورمول دو بوليتيس. دائما هنا تنتكلموا على لا لتر اللي هي كونفونسيونيل. فورمول دو بوليتيس فينال يعني هذاك العبارات ديال الاحترام والتقدير اللي تنزلوا في اخر ديال الرساله. Je vous prie d'agréer monsieur le directeur les expressions d'initialisation distinguées. ou bien ممكن نكتبوا بطريقه اخرى Je veux prie d'agréer, madame ou bien monsieur, les expressions de missalisation distinguées. هادو هما العبارات اللي تنقدروا ننزلوا في هذيك لا فورمول دو بوليتيس اللي تنكتبوا في الرساله الكونفونسيونيل. غادي نمروا لهذا الجدول هذا اللي غادي نسردوا فيه كذلك الفورمي دابيل، ولكن ماشي الرساله اللي هي كونفونسيونيل. هنا الرساله وهي بيرسونيل. فورمي دابيل غتكون كالاتي: entre parents et amis. الا كانت يعني هكا فسنديروا شير بارون او بيان شير امي شير كريم او بيان شير ملاك او بيان كالكو سوا لو نون ديال هذا اللي غادي نرسلوا له هذه الرساله. غادي نمروا الان باش نشوفوا لي فورمول دو بوليتيس et de prise de congé. فهنا تنستعملوا 3 ديال الانواع ديال لي فورمول دو بوليتيس. اول شيء تنديروا effectueusement ou bien تنديروا je t'embrasse ولا grossesse brise à bientôt ولا à plus. فهادو تنستعملوهم في هاد الفورمول دو بوليتيس prise de congé. الا كانت عندنا هاد الرساله اللي غادي نرسلوها ما بين entre camarades et un ami plus lointain اللي هو شويه بعيد علينا، نكتبوا هاد العبارات ديال sincèrement votre ou bien très amicalement ou bien كذلك bien à toi ou bien à vous الا كان كبر منك و tous mes amitiés. فهادو هما العبارات اللي ممكن ان نستعملوا entre واحد الكاماراد وواحد لامي ديالو اللي تيكون شويه بعيد عليه، او كاو كانت هاد لا ريلاسيون بلي ديستونس يعني شويه بعيدة، تنقولوا هنايا bien amicalement, mes amitiés, cordialement. إذن هادو هما جوج العبارات اللي تنستعملوا كالكو سوا هاد لا لتر. إلا كانت عندنا لا لتر اللي هي بيرسونيل تنستعملوا فيها هادو، ou bien إلا كانت عندنا لا لتر اللي قلت لكم une lettre conventionnelle اللي تنقولوا عليها une lettre conventionnelle ou bien administrative ou bien formelle. فهادو مرادفات ديال المام يعني نفس الكلمه اللي هي كونفونسيونيل اما ادمنستراتيف او بيان فورميل. فكان هذا هو الاجابه على الجدول الاول في الصفحه 23. امر الى السؤال الثاني. دو جو ريبير دوطر مو en rapport avec la correspondance conventionnelle، يعني اننا نعطيو واحد الكلمات اخرى اللي هما مرادفات ديال كونفونسيونيل. كيف ما سبقت شرحت لكم فانه كونفونسيونيل وهي ادمنستراتيف او بيان فورميل. تنقول وتنأكد من اجل انكم تحفظوا هاد لي تيرم هادو. اذا غادي نشوفوا الاجابه مكتوبه. Je repère d'autres mots
en rapport avec la correspondance conventionnelle, بمعنى conventionnelle غتكون عندنا administrative ou bien formelle. Administrative ou bien formelle. Je m'entraîne. Je parle le mot qui ne fait pas partir de la liste. فهنا مطلوب منا اننا نشطبوا على الكلمات اللي ما تنتميش لهذا المعجم هذا. بالنسبه لأ lettre de réclamation, demande d'emploi, lettre personnelle, lettre de motivation. يعني هاد لي lettre هادو اللي تيكونوا فين تيكونوا بالضبط. فكيف ما شفنا la lettre de réclamation ولا la demande d'emploi ولا lettre de motivation فتيكونوا في la lettre اللي هي conventionnelle ماشي lettre personnelle. إذا غادي نشطبوا على lettre personnelle. B عندنا courrier lettre SMS missive. إذا غادي نشطبوا على SMS. C'est lettre officielle, lettre conventionnelle, lettre administrative, lettre amicale. إذا علاش غادي نشطبوا هنا؟ فإلا لاحظتوا lettre officielle فراه هي نيت lettre administrative هي نيت lettre conventionnelle لا علاقة لها بالlettre amicale. إذا غادي نشطبوا على la lettre amicale. D عندنا des directeurs, maire, cousin, ministre. فهنا غادي نشطبوا علاش على cousin directeur و maire ministre غنخلوهم وغادي نشطبوا على cousin. عندنا page 25 je coche la lettre où je peux trouver les éléments de la colonne A. يعني غادي نشوفوا la lettre واش عندنا la lettre conventionnelle ou bien mail formel. فهنا إلا عندنا هاد لي رونسينمون هادو إلا موافقين مع lettre conventionnelle تنديرو كوش ou bien تنديروها في المايل فورمال. عندنا monsieur cordialement je vous prie d'agréer les expressions de sentiments respectueuses madame, une signature avec le nom et le prénom, l'adresse électronique, l'objet, le vous de politesse. فين تيكون واش في la lettre conventionnelle ou bien mail formel. غادي نملؤوا الجدول بهذه الطريقه. بالنسبه للمسيو فهي تتكون بالنسبه لا لتر كونفونسيونيل وكذلك بالميل فورمال. كورديالمون فقط في ميل فورمال. بالنسبه ل جو فو بري داغريي لي اكسبرسيون دو سونتيمون ريسبكتيوز تتكون في لا لتر كونفونسيونيل. بالنسبه لمدام غادي نلقاوها في لا لتر كونفونسيونيل وكذلك الميل فورمال. une signature avec le nom et le prénom غنصيبوها في كلتا الحالتين. كذلك الادريس الكترونيك غنصيبوها في الجهتين بزوج ولوبجي كذلك ولوفو دو بوليتيس. هكذا غنكونوا ملئنا الجدول نتاعنا بهذه الطريقه هذه. عندنا جو كومبليت لا غري سويفون ا بارتير دي عندنا 3 جو كومبليت لي غري سويفون ا بارتير دي ديفينيسيون. فعندنا هنايا هاد لي غري هادو فملئتهم بهذه الطريقه هذه. اذا غنخلي لكم هاد الفوتو هكا باش تملؤوا تنتوما الفراغات بنفس الطريقه. هنا كوردوني، هنا عندي ديريكتور، هنا عندنا ريكلاماسيون، عندنا هنا اوبجي، عندنا بي جي بيس جوان، عندنا هنايا لا سيناتور، عندنا تو، هنا عندنا ليكسبيديتور، هنا عندنا ديستيناتور، عندنا هنايا فو، وهنا عندنا مدام. بهذه الطريقه غنكونوا كملنا الملء ديال جميع الفراغات. عندنا هنايا لي كوردوني، عندنا ريكلاماسيون، ديريكتور، سيناتور، مدام، اكسبيديتور، ديستيناتور، وعندنا كذلك بي جي بيس جوان، اوبجي وفو. اخيرا عندنا دات.